حبيبها ماتت يا روان، اتقتلت. أكتر حاجة جميلة وبريئة ونظيفة في حياتي راحت من إيدي. بس لحد دلوقتي بسمع صوتها وهي بتغني دي، بشوف ضحكتها بعناية. يعني بدل ما تكبر وأسلمها لعريسها وأشهد على جوازها، سلمتها للتراب ومضيت على تصريح دفنها. مش صح كده يا روى، مش صح ان احنا اللي ندفن عيالنا. كده ميزان الدنيا تقلب. انا بلوم نفسي كل لحظة، بلوم نفسي في كل دقيقة، ما هو انا السبب. انا يمكن لو ما كنتش خالها ما كانتش ماتت، وبعدين اجلها كمان بتروح مني. طول عمري لعنة على نفسي، اول مرة بقى لعنة على اللي حواليا كمان. لا يا احمد، انت طول عمرك كنت جدع وسند للناس كلها، اللي تعرفها واللي ما تعرفهاش. انا كده كده ميت يا روان، انا مت يوم ما دفنت حبيبة، بس مش هروح لوحدي. انا هاخد اللي دبحني ودبح اختي معايا. تظهر بس يا نجلاء، تظهر وبعد كده ربنا يدبرها. حملك تقيل قوي، ازاي شايل كل ده لوحدك؟ وفين سريه صاحبك؟ سريه يا صاحبي معايا على الحلوة والمرة، ما بقاش شايفني غير خاين. صدق لو انا ما فيهاش حل لم وراه، سبت ينفض اللي عنده ويكتفي باللي فيه، ما هي خربانه معاه برضه. عشان كده انا حاسس ان انا متكتف، ولا قادر اعاتبه ولا حاسبه ولا مصدق اللي انا فيه اصلا.